الشفافية التي تعودنا عليها. أنا طمعان جدا لأنه الآن الكتابة قدامي كثيرة والأسئلة كثيرة سيدي الوزير، ولكن ربما البعض أضحكني قليلا في رسالة شخصية، قال احنا في أي وقت يعني احنا مستغربين انه هذا مو جزء، هذا مو وزير. يعني انا ما يقول انا مستغرب بالعراق، انا عمري 60 سنة ما شفت شرطي، شلون تجيب وزير على التليفون؟ نعم، أشكرك عادل. الآن الوزير هو سلطة بيد الشعب، سلطة بيد المواطن، قوة بيد القانون، وليست قوة لنفسه أو لحزبه أو لكيانه. كما تعلم الوزارات الأمنية تم انتخابها على الحصة الوطنية بالعنوان المستقل، وبفضل الله حظينا بإجماع كل أعضاء مجلس النواب في وقتها. ووزير الداخلية يا أخي عادل حصل على 183 صوت من أصوات أعضاء مجلس النواب، من أصل 195 كان الحضور في الجلسة اللي تم اختيار بها وزير الداخلية والدفاع والأمن الوطني. وهذا أنا أعتقد هو أمانة كبيرة وأمانة تحملنا ثقلها وأوزارها، ونسأل الله أنه يوفقنا ونعمل ليل مع نهار عمل متواصل في سبيل تقديم خدمات للمواطنين. وكل المواطنين الآن ينظرون إلى الأمن باعتباره مطلب مهم، فلذلك الحكومة العراقية حكومة الوحدة الوطنية سعت بكل جهدها بإنجاح ملف الأمني. والحمد لله الآن كما تعلم محافظة الأنبار كما قلت وكثير من المناطق الآن تتمتع، وحتى بغداد الآن الوضع الأمني فيها جيد. فقط تم تفكيك أكثر من 27 عصابة للخطف، وهذا عمل وجهد كبير، وهنالك كثير من المجرمين قدموا إلى العدالة وألقينا القبض عليهم. وأيضا بجهودنا الخاص في وزارة الداخلية تم تفكيك خلايا إرهابية، أكثر من 245 خلية إرهاب تم تفكيكها، ونشاطاتنا كثيرة وكبيرة. وأستطيع أن أذكر لك رقم قد الإخوان يستغربون هذه الأرقام. لدينا نشاطات حتى قبل سقوط النظام الدكتاتوري في العراق. وزارة الداخلية معنية بمتابعة الحقوق الشخصية للمواطنين، فهنالك إجراءات ومعاملات تمتد إلى سنين ما قبل سقوط النظام الدكتاتوري. لدينا أكثر من 60,000 خدمة قضائية مقدمة إلى القضاء، باعتبار وزارة الداخلية هي عنصر الضبط الأول في سيادة القانون، تشترك مع مجلس القضاء وتشترك مع وزارة العدل في إنفاذ القانون وتطبيقه على عموم العراق. شكرا سيادة الوزير، شكرا للإخوان اللي التحقوا معنا. الآن معنا مباشرة من بغداد السيد وزير الداخلية الأستاذ جواد البولاني. أستاذ العزيز، قبل أن أعطي الفرصة للمداخلين، لدينا سؤال صراحة مهم، وسؤال يدور في كل العراقيين. قبل فترة زرتم تركيا وهناك أخبار عن عقد اتفاقية، هل لك أن تضعنا في مضمون هذه الاتفاقية سيد الوزير؟ نعم، أولا العراق ملتزم القرار اللي صدر من الأمم المتحدة الأمانة العامة فيما يتعلق بالاستراتيجية الدولية لمكافحة الإرهاب. العراق مؤسس مهم لكل النشاط الدولي ضد الإرهاب. العراق أيضا ملتزم الآن باعتباره دولة دستورية تعمل على أساس الدستور وعلى أساس القوانين النافذة في العراق، وهو قد التزم بمبادئ حسن الجوار على أساس مبادئ حسن الجوار وحفظ المصالح العليا للعراق مع دول جواره، مع الدول التي تتمتع بعلاقات طيبة مع العراق. العراق باستمرار ينطلق بهذه الاتجاهات لتحسين العلاقات وتطويرها، ويقع ملف مكافحة الإرهاب، التعاون الأمني وضبط الحدود خصوصا بين العراق ودول جواره. أيضا العراق ملتزم باجتماعات ومقررات المقررات التي صدرت اجتماعات داخل الدول المجاورة للعراق، والتوصيات التي صدرت عنها، وكذلك هو
يلتزم بالاتفاقيات الدولية وأمام المجتمع الدولي. العراق وتركيا جيران لهما علاقات وروابط كثيرة، ومن مصلحة هذه المنطقة ومصلحة هذه الإقليم أن يكون هنالك اتفاقيات لحفظ المصالح وتحقيق أحسن علاقات. وكان هذا الاتفاق بالواقع أنا أعتبره اتفاق حقق نوع من التكافؤ فيما يتعلق بمفهوم السيادة الوطنية، وأيضا حفظ مصالح الشعب العراقي عموما. فلذلك انطلاقا من تقديرنا العالي لدور اللي تلعبه العلاقات الدولية وعلاقات العراق مع دول الجوار، ولتأثير دول جوار العراق على الأوضاع الموجودة، والاستفادة من كل النشاطات السياسية النشاطات الحكومية العراقية. سعينا لأن يكون هنالك اتفاق، علما أن هذا الاتفاق الأمني هو مطروح منذ عام 2006 وأخذ طريقه في كل مؤسسات الدولة العراقية، ونضجت الأفكار اعتمادا على مستوى العلاقات المتميزة الذي يسعى العراق لأجل أن يقيمها مع تركيا. فأنا أعتقد هنالك مصلحة للطرفين في أن يمضي هذا الاتفاق. سيادة الوزير، عذرا للمقاطعة هل هذه المصلحة فعلا مثل ما صار في الإعلام أنكم أعطيتم ضوء أخضر لدخول كردستان، يعني أعطيتم أخضر لتركيا، يعني سمحتوا لهم أن تدخل كردستان لمتابعة ما يسمى بحزب العمال؟ لا أبدا، هذا الموضوع موضوع العراق لم يخول أو يعطي تفويضا بتجاوز خط حدوده أو اختراق حدوده الدولية. أنت تعلم أن كثيرين من الذين يتكلمون ويتحدثون عن هذه الاتفاقيات قد لا تكون لديهم صورة كاملة وواضحة عن جوهر الاتفاق اللي تم وفقراته وبنوده. نحن تكلمنا عن تعاون وعن آليات مشتركة، وكان هنالك اتفاق بين الطرفين على استمرار البحث والتشاور فيما يتعلق بتنظيم العلاقة، وكذلك اختيار آليات مناسبة من خلال لجنتي تنسيق في العراق وفي تركيا، لجنة حكومية من الجانب العراقي ولجنة حكومية من الجانب التركي. وهذا الاتفاق أنا أعتقد أنه استطاع أن يعطي قوة للحكومة العراقية ويعطي قوة إلى تقديراتها وإصرارها على محاربة ومكافحة كل النشاطات التي تستهدف المدنيين والأبرياء وتستهدف الدول. نحن نقدر جيدا والعراق يحترم التزاماته مع أصدقائه ومع أشقائه في هذه الأمور. سيد الوزير، ولكن هذا الاتفاق حسب ما علمنا وسمعنا ان الاخوه في التحالف الكردي اعتبروه غير قانوني ووصلوا الى حد المطالبه باقالتك من منصبك سيد الوزير. اخي عادل، انا اتكلم لك، احنا نتكلم كدوله عراقيه. الدوله العراقيه الان هي عباره عن مجموعه مؤسسات. الحكومه العراقيه فيها رئاسة الوزراء جهاز تنفيذي، وفيها رئاسة الجمهورية وهي جهاز تنفيذي، وفيها سلطة تشريعية مكونة من مجلس نواب، وفيها قضاء. نحن نتقيد بعمل هذه المؤسسات، فالجميع يعرف ماذا عليه أن يفعله استنادا إلى عمل المؤسسات. هي القضية ليست رغبات وليست أهواء وليست أنبجة، هنالك عمل بناء على دستور العراق وعلى الصلاحيات الموجودة وعلى قانونية الاتفاقات والمعاهدات التي تبرمها الحكومة،
وطبعا تعرض وتتم المصادقة عليه